السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء الأنوار حبيباتي الغاليات، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا لي هاد الموديلات تاع اليوم، وشوفوا لي هاد الأناقة في الأحمر، قندورة تهبل يا البنات، ذراعين شوفوا كيفاه جايين في التول المعدس، جاية في الساتان، شوفوا ما شاء الله، ذراعين trois quarts، القصة princesse، شوفوا ما شاء الله تحفة. كذلك نفس الموديل لكن الاختلاف من الخصر وهبط، جاية poisson هذه، والذراعين جايين طوالين ثاني، شوفوا ما شاء الله في ال bleu ciel تحفة. الخلف ديالها راهو simple حبيبتي إلا الجرارة فقط، ما شاء الله. شوفوا نقرب لكم الصورة، تحفة يا البنات، تقدر ديرها في القطيفة حبيبتي تجيك أناقة. كذلك شوفوا لي الموديل في الأخضر تاني روعة يا البنات، شوفوا لي، شوفوا التفاصيل نتاعها. هذه يا البنات راهي معمرة بالقطعة، يعني هذاك اللي يجي معمر تقصيه بال fer à souder وتلصقي. شوف ما شاء الله تحفة. وكما قلت لكم حبيباتي تقدروا تخدموها في القطيفة تجيكم أحسن من الساتان. شوفوا لي تاني الموديل هدايا جاي في الكلوش كيما الأولى. حبيباتي خبروني واش من موديل عجبكم، est-ce que في الكلوش جاي افضل من ال poisson ولا ال poisson افضل؟ هكذا نديو الافكار من عندكم. واذا حبيتوا فصاله تاع موديل من هاد الموديلات اللي نحطو فيها، ولا عندكم موديلات حابين تفصلوها خبرونا، ماشي مشكل. شوفوا لي تاني القندوره العنابيه في الاخضر في ال rose تحفة يا البنات. شوفوا لي هذيك الشدة ما شاء الله. كذلك شوفوا لي القفطان العنابي، البلوزة من تحت راهي في البروكار الخفيف، تقدر تخدميه تاني في ال satin gazé، تجيك تحفة يا البنات، يجيكم ما شاء الله. شوفوا لي على هذيك الشدة متعارف عليها في عنابه، والعروسة تلبسها وتخدم هذيك الشدة. شوفوا لي القفيطن هذا ما شاء الله في ال noir كيفاه chargé. كذلك شوفوا لي القندوره العنابيه اناقة، تقدري تلبسيها كنتي عروسه جديدة، تقدري تلبسي هادو الموديلات في المناسبات، ما شاء الله تحفة يا البنات. وكنقولوا عنابه نقولوا المالوف. شوفوا ما شاء الله هنايا في القندوره في ال grenat، شوفوا لي الذراعين تاعها كيف جايين حلوين. كذلك القفطان العنابي في ال grenat في الموف حلو ياسر يا البنات. شوفوا الله ما شاء الله تحفة. ان شاء الله ينالوا اعجابكم المنشورات تاع اليوم، عفوا الموديلات تاع اليوم، وقولوا لي في التعليقات واش من الموديلات اللي حابين تشوفوهم اكثر حاليا. est-ce que القنادر تاع العراس، القنادر عراسي، تصديرة العروس، ولا موديلات تاع القطيفة تاع الدار تاع مناسبات، القنادر تاع البنات الصغار. خبروني في التعليقات واش نقدر نحط لكم هكذا باش نلبي الرغبات نتاعكم. شوفوا لي تاني هاد الموديل الاخضر والاحمر، موديل اخر. هذا الموديل حبيباتي راهو الموديل الاصلي للقندوره العنابيه اللي يجيو الذراعين تاعو هكذا بالفراشه. اما تاع ال corbeille والاخر راهي عصري. القندوره العنابيه الاصلية الموديل ديالها تاع الذراع يجي هكذا مفتوح، ويجي الذراع بالتول هابط هكذا، ما شاء الله موديل تحفة يا البنات. ان شاء الله ينالوا اعجابكم. هذه الموديلات راهي للخياطه كذلك للتصديره، يعني للكراء، اللي تحب تكري مرحبا بها. للأناقة عنوان، وعنواني راديا couture، تواصلوا معايا. شوفوا لي تاني هذا القفيطن ما شاء الله تحفة، جميل جدا، ماهوش ثقيل ياسر وجميل جدا. كذلك شوفوا لي هذه الأناقة بالفتلة، هادو موديلات ألبانية. الناس اللي تخلط وتحطها باللي جزائرية، ماهيش جزائرية، راهي ألبانية، موديلات تحفة. لكن تقدر يخدموهم عادي، تقدري تخدميهم، راهم في قطيفة الجلوة ومعمرة بالفتلة. شوفوا موديلات تحفة ما شاء الله. هكذا نوريو حتى العادات والتقاليد تاع الدول الأخرى، نكونوا على دراية. شوفوا لبستهم ما شاء الله تحفة، راهي قريبة ياسر في الألبسة. الدولة الألبانية راهي قريبة ياسر في العادات والتقاليد تاع الأعراس نتاع الجزائريين، حتى موديلات وحتى الفساتين الأعراس تلقاهم تقريبا متشابهة. شوفوا لي تاني هذا الموديل، وكي نقولوا الموديلات نقولوا الأعراس الشرقية ما شاء الله. شوفوا لي هذه القندورة تحفة ما شاء الله. إن شاء الله تنال إعجابكم البنات. أنا أترككم في رعاية الله. سلام.